واخيرا 8 سنوات، 8 سنوات. يلا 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 يلا. oh my God، oh my God يا شباب، كله ثقيل، مستحيل مستحيل. شيل هاي درع ال10 مليون. لحظة ابو الصوف، خاف هذا هم حلم مثل قبل شوية وانت بداخل حلم ثاني. خلينا نختبر. نا شباب، مو حلم، مو حلم، هذا حقيقة حقيقة شباب. درع ال10 مليون. بالصوف افتحه على كيفك، دير بالك عليه بحنية. ها، نسيت اسلم عليكم. السلام عليكم شباب. الدرع وصل، الكبير وصل. شلون ينفتح؟ شلون؟ ما اريد استخدم وياك العنف لان انت عزيز علي. okay، هذا اوه، نقدر منا، نقدر منا، نقدر منا شباب. نسوي هيك. الله، شلونك؟ شلون الصحة؟ لا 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 يا شباب، افتح افتح افتح، والله ما اقدر انتظر شباب، لازم نفتح. okay، شوفوا الجنطة، ترى ثقيل شباب، ما ادري الثقل بالجنطة، بس شوفوا الفخامة، لاحظوا الفخامة. حسبالك جنطة مال شنو؟ والله ما ادري مال شنو. المهم شباب، هاي رسالة، رسالة مغلفة بظرف. مال ال100 ألف والمليون بدون لا ظرف ولا شيء، فخلنا نطلعها حتى نشوف زين. okay، ورقة ثانية، شنو هاي؟ والله ما ادري شنو. المهم صورة بيها دروع وما اعرف شنو، حاطين ايميل. المهم ما علينا شباب، خلي نقرا، خلي نقرا الورقة. okay، خلينا نختبر اللغة الانجليزية. ها، Dear مصطفى Game Over، حبيبي حبيبي حبيبي، at 100,000، مئات الالاف، احنا اعتقدنا not bad، مو سيء. هاي قناة جديدة بعدها، وبالمليون اعتقدنا wow، هذا صانع المحتوى awesome، يعني رائع فشي، لكن بال10 مليون هنا احنا انصدمنا يعني. شلون اترجم لكم؟ scratching our head، يعني قمنا هيك هيك نسوي. ها، 10 مليون هذا وصل. how on earth did you do that؟ يقول لك شلون سويت هاي 10 مليون مشترك؟ هاي عدد كبير من الناس، هذا العدد اكبر من سكان مدينة نيويورك. Let's go. الحقيقة انت قناتك مو بس كبيرة، شنو، you are movement، انت حركة، حركة شباب، حركات. عذرونا على الاضاءة، ترى setup جديد ومنتقل لمكان جديد يعني، فمشوها. you are clearly world، okay، the legend and receive the great، يقول نتمنى ان تقبل هدية الدرع ال diamond وتاخذها يعني وانت سعيد، وتقديرنا واحترامنا لك. You are us very day، keep it going. وهاي توقيع مديرة اليوتيوب، هذا التوقيع الشخصي. الكاميرا عاد focus. هذا التوقيع شباب، سوزان، سوزان لو سوسان، اسف اذا غلطت باسمك. ما علينا هسه من الرساله، هسه نجي لحظه الحقيقه. oh my God، قبل لا اسوي القناه كان طموحي درع ال100 الف، الدرع الفضي، قلت احصله وها هي خلاص اترك اليوتيوب. يعني بوقتها لو جايني واحد يقول لي مصطفى بعد 8 سنوات راح توصل 10 مليون وتستلم الدرع ال diamond الماسي، درعها معود. الحمد لله شباب، شكرا لكم. صورة صورة صورة. يلا خلينا نفتحه، خلينا نفتحه شباب. منين ينفتح؟ منين ينفتح؟ هاي من الجوانب. شوف الحقيبة شباب، والله فخمة، الجنطة رهيبة. هذا جلد، شوفوا هذا جلد والزوايا يعني حديد. فنسوي هيك هيك لو بالعكس؟ لا، بالعكس. يلا، بسم الله الرحمن الرحيم. فتح، come on man. okay، هسه المفروض ينفتح. جاهز ابو الصوف؟ جاهز؟ جاهز ولا ما جاهز؟ يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. اوه يا عيال، شوفوا الشكل، شوفوا الشكل. لحظة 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 لحظة، خلينا نطلعه من العلبة، طلعه اوه، الثقل كله هنا، والله ثقيل. لحظة، اكو شوية شغلات جوا، خلينا نخليه هيك. okay، عندنا هاي مال مسح، شوفوا شلونها، لونها مميز، دق مسح. okay، هنا عندنا شنو هاي شباب؟ لحظة لحظة لحظة، what is this؟ اوراق مال شنو؟ والله شباب ما عندي فكرة، بس ينضمن كله ينضم. وبعد هاي نطقطق بيها. لحظه، هي راحة نفسيه. يلا شباب، تسد العلبه، رجعها هيك. اوه، اسمي مكتوب هنا، اسمي ورا، اسم القناة ورا. لحظه، خلينا نطلعها شباب، ما اريد المسه، ما اريد المسه، لان هذا يعني ابو الصوف، دير بالك لا تلطخ الدرع ببصماتك، لا تلطخ الدرع. okay شباب، oh my god، oh my god، الدرع ال diamond! لك واخيرا، ولك وين كنت انت؟ وين كنت؟ صار لي 9 شهور من داخل 10 مليون، 9 شهور انتظرك. شباب، بس شوفوا الشكل، بس شوفوا الفخامة. شوفوا هنا على هاي الزاوية. ايه تمام، مصطفى game over. بعد شنو مكتوب؟ Congratulations on passing 10 million subscriber. نستخدم التنظيف الخاص بالدرع، مو اي قماش نمسح به، لا حبيبي. okay، كمل تلميع. okay، واخيرا ورا 8 سنوات و9 شهور من داخل 10 مليون، هسه يلا وصل. خليه هيك. ايه، سبب التاخير شباب هو مو سبب عادي، يعني مو تاخير بشكل طبيعي، لا شباب، يعني اكو صارت مثل المؤامره، نحكي عليها بفيديو ثاني. هسه احنا فرحانين بالدرع. اذا تريدون نسوي فيديو خاص نحكي بيه بهذا الموضوع، يعني نحكي القصه. كافي تلميع، كافي تلميع، كافي تلميع، ما اقدر اوقف، ما اقدر اوقف شباب. كافي تلميع، كافي. ذبها، ذبها، خلاص خلاص، نظيف نظيف، يلمع، خلاص. شكرا شكرا لكم شباب على دعمكم خلال هاي 8 سنوات، ابد ما قصرتوا وياي. شكرا لكم، ربي يحفظكم، الله يسعدكم. خلال هاي 8 سنوات انتم نهائيا ما قصرتوا وياي، بالعكس انا اللي قصرت وياكم. صح كانت سحبات وهاي، بس صدقوني شباب عندي ظروف، يعني لا حس بالكم، ترى انا وضعي يختلف عن وضع باقي ال YouTubers. يعني اتذكر واحدة من السحبات انا دخلت السجن، اقسم بالله العظيم شباب دخلت السجن. اذا تريدون ايضا، لا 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 لا، لا شباب، ما اقدر احكي هالقصه، اعذروني، الاسباب شخصيه، حاليا ما اقدر، ممكن بالمستقبل اقدر. والله شكرا شباب، يعني ما اقدر اشكركم، ما اقدر اوفي حقكم الصراحه، بس انتم تعرفون اني ايش قد احبكم. الحمد لله، شكرا لكم شباب، لولا فضل رب العالمين ثم فضلكم كان ما وصلنا الدرع وما وصلنا لهذا المستوى اصلا. كافي كافي، والله مشكورين شباب، شكرا لكم واحد واحد، شكرا لكم من القلب. والله هذا الكلام طالع من كل قلبي، بس ما اقدر اعبر بالشكل الكافي. والله العظيم ما اقدر اشكركم، بس تعرفون انا ايش قد احبكم، وانتم اكيد اهلي واخواني واخواتي. مشكورين شباب، الله يسعدكم والله يوفقكم، انتم اجمل شيء صار بحياتي، وهذا الدرع اهديه لكم واهديه لاهلي وكل واحد دعمني ووقف وياي. صورة صورة، لحظة، نجيب هذا هيك، نجيب هذا هيك ونسوي هيك. yes، صورة صورة شباب. شوية نوخر ال mic. okay، وخره هيك. اندرمان بابا، اندرمان، اندرمان بابا. اي بابا، اطلع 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 بالكاميرا، يلا. ايش بيه صافن عليه؟ شباب جدا فرحان الصراحة، الله يسعدكم مثل ما اسعدتوني. بس شوي، بس شوي، ها. فبس والله شباب، هذا الفيديو بس حبيت اشكركم واشارككم هاي اللحظة. والله ما شايفه ولا فاتحة، هي الكرتونة اجتنا مفتوحة. فشكرا لكم من كل قلبي، يعني شكرا شكرا منا لحد ما عندكم لين عندكم. كل واحد يشاهد هذا الفيديو، اتذكر انت ساهمت بهذا الدرع. 10 مليون، 10 مليون مشترك، كل واحد يأثر. فمشكورين شباب، وإن شاء الله أقدم لكم محتوى أفضل لأن أنتم تستاهلون الأفضل. وبس والله وصلنا لنهاية الفيديو، شكرا لكم على المشاهدة، وشكرا لكم على الدعم، وشكرا لكم على كل شيء. like واشتراك، وتابعوني على مواقع التواصل الاجتماعي جو بال description، وإن شاء الله أشوفكم بالفيديو الجاي. مع السلامة. ويني؟ لاحظت شغلة، من جوا اكو قماش، هاي قطعة قماش بس فضية، يعني ما تبين حتى ما يتشخط او يتزلغ من جوا من تخليه هيك.